الله يا ربع على البال يطرون، لو كان عني قام يدفي ضعنهم، أشوفهم يا جيتي الله يقومون، قضت عزايمهم وقاض لحمهم، وليوقفوا على العصي يتركون، عز الله انه قرب الكبر منهم، جرد الليالي تقلب الناس هلون، ما غير ترقب البشر وتحدرهم، دنيا الشقلها كلاليب وسنون، والناس يبقى بالنهاية عملهم، ربعا غلاهم داخل الصدر مضمون، دايم يحن القلب يوم خبرهم، يا ليتهم معشبة العصر يتون، يا جيتهم يقول لو ما عزمهم، يا ليتهم معشبة العصر يتون، يا جيتهم يقول لو ما عزمهم، هو كيف بدل عنها كالربع وشلون، لوهم قريب حدنا الوقت عنهم، رجال اللي جل لازمه ما يصدون، عمال يرجح بالمساهم سهمهم، على المراجل والشهامة يعيون، دايم على العزة يرفرف علمهم، على المراجل والشهامة يعيون، دايم على العزة يرفرف علمهم، من يوم شبوا لين شابوا يسلون، والأجنبي من طيبهم صار منهم، والجيرانهم عمال تقلي تحلوون، والضيف يكرم من نوادر غنمهم، ربعا من خيار القبيلة يعدون، النعم يزهى شنابهم هم وأهلهم، من لابث بتل المعاشير يثنون، اللي حلت الهيجة تبين حرمهم، من لابث بتل المعاشير يثنون، اللي حلت الهيجة تبين حرمهم، بذوادهم مع كل ديرة يدوجون، من ضربهم عدوهم يحترمهم، يوم العرم ما بين طاعن ومطعون، فزوا بها قبل السعود تحكمهم، حكم السعود اللي على العدل مزون، عسى الأمن والخير يشمل وطنهم. تقبلوا تحيات أبو سابق.